صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافيه. ايوا اليوم كما كتشوفوا من قلب المدينة الحمراء كنبارطاجي معكم هذا الفيديو وتشوفوا كي غادي يدوز هاد la journée في الاجواء الرائعة ديال اوتيل كينزي. هانتوما يلا ندخلوا لداخل ونوريكم، بارطاجي معكم الاجواء كي عامله. وهذه هي الدخلة مع هاد الاجواء ديال المياه مع الصهودات، ما نعاودش ليكم كي دايرة. Alors هنا كيعطيك شوية ديال غير ملي كتشوفي في الماء كتحسي بالانتعاش. يلا هانتوما معنا، هي المدخل الرئيسي ديال l'hôtel. يلا ندخلوا باش تشوفوا معنا الاجواء الداخل ديال l'hôtel. حاجة غادي نوريكم الاجواء من الداخل ديال l'hôtel. هو هذا كيما كتشوفوا، شي حاجة اللي غزاله بزاف الصراحه، مريحه. les fauteuils اللي بغا فين تجلسي فين وداك الشيء، زعما الصراحة كبير جدا جدا جدا. نوريكم هنايا الاطلاله ديالو، واحد l'espace اللي كبير، يعني حتى اللي بغا يبقى جالس في l'hôtel راه عنده فين يجلس. هانتي غادي تطلع الفوقانيه، هنا الدروج كيديوك la piscine، هنا جلسه عاوتاني كما كتشوفوا. راه كبير بزاف هذا غير sous-sol، عاد كطلعي الفوق جهة la réception. هادي كلها اللي بغا يجلس هنايا يرتاح مع وليداتو، surtout بالليل اللي ما كيبغيش يخرج كنكون هنايا. كلشي الناس مرتاحين هنايا. هاد ال cheminée، ال cheminée ما عندنا ما نديرو بها، راكم عارفين مراكش اصلا هو cheminée، اصلا العافية فيه من عند الله. هانتوما هنايا الفوق، الفوق فين كاين la réception ولا الدخلة ديال كينزي، برا la piscine و salle sport كبيره. نبارطاجي معكم salle sport. هانتوما فين ما مشيتو ها التلفازات، فين واحد ما يحسش بالملل، رغم ان الواحد ما يحس بالملل في هاد الاجواء الصراحة. يعني هادشي traditionnel. هانتوما شي حاجة اللي زوينة. ودابا نمشي باش نوريكم salle sport ومن بعد نوريكم الفوق la réception، حتى هي بنفس، حتى هي الكراسة كيطلعوا على، نوريكم كيتسحب لي درجه. هنايا كيطلع على la piscine، اجواء هانتوما كيطلع، كاين شي 4 piscines، 4 ديال البيسينات كاينين 4، و en face معاه كاين salle sport. وفي هاد الجنب هذا البلاصة فين كاين الفطور، غنبارطاجي معكم الفطور ان شاء الله. هانتوما هذه هي la réception، ها هي دخلت l'hôtel، وكاينه مولات اتاي تبارك الله اللي كدير واحد اتاي رائع كتستقبلك به. نمشيو ناخدو شي كويس داتاي، جينا ناخدو اتاي. وحتى بالنسبة لجهة la réception حتى هي نفس الكراسة نفس كلشي، واحد الاجواء اللي كبيرة. هانتوما هذه هي la réception، واحد فين ما مشى بغى يرتاح ويجلس عندك l'espace فين تجلسي، وكل بلاصة السمية ديالها ديال les chambres. فهمت. على جهة اخرى عاوتاني كتبيه باهيه، هذا لتحت اللي كنت كنصور لكم قبيلة. كاين واحد ال guichet automatique اللي بغا يجبد الفليسات business. حق رائع جدا، كبير على موكادور الصراحة ديال كبير بزاف على موكادور، واخا موكادور زعما الصراحة زوين، ولكن هذا اتساع ديالو. ساعة كبير الاجواء ديالها تكون زوينه. غادي دخلت الباب، وهذا سيدنا الله ينصرو شافيه. دخلت الباب ودابا نمشي نشربو داك الكويز ديال اتاي، نمشي نشربو داك الكويز ديال اتاي ديالنا. كديرو غزال ما شاء الله، واخا عاد فطرنا الصراحة، ولكن ضروري من هاد الكويز ديال اتاي. دابا انا خليت داك الكويز ديال اتاي اللي خديت باش تعرفوا راسكم عزازين، وغادي نهبط باش نوريكم la piscine. ها هو باين هنا الشراجم، غنهبط باش تشوفوه على القرب. انا خليت داك الكويز تاعي اللي خديت باش تعرفوا راسكم عزازين، وغادي نهبط باش نوريكم la piscine. ها هو باين هنا الشراجم، غنهبط باش تشوفوه على القرب. هذا la piscine ديال الوليدات الصغارين، وكاين هذا la piscine ديال الكبار هذا الثاني، وكاين الثالث صراحة، وكاين الرابع. ما كنبغيش باش ما نصورش الناس كما كتشوفوا. هذا piscine اخر هنايا، وكاين piscine كبير، هذا كبير كاع ديال الغرق كيعوموا فيه ناس كبار هذا. وهذه اللي en face restaurant كيديروا فيها كاع الشهيوات المغربية، بحال البارح كانوا دايرين الكسكس، اغلبية ديال الناس كياخذوا الكساكيس. حقا الحرارة الواحد يمشي يلبس حوايجو ويجي للبيسينه. هادو هما les chambres الفوق من هنايا. وهذه الاجواء مازال ما وريتكمش salle sport، حتى هي تبارك الله كبيرة بزاف زوينة، زعما فيها كاع les machines اللي بغا يتريض، مع خصوصا معاكم عارفين ملي كيكون الواحد en vacances راه ما كيبقى يوزن لا سكر لا ملح اي حاجة كياكلها. وداكشي باش الواحد واخا يدير واحد نص ساعة ديال ال sport وما يبقاش بلاش. وهكذا دابا نطلعوا للفوق نكملوا الكويز داتاي ديالنا على ما نمشيو للبلاصه ديال ال sport وتشوفوا salle sport. ودابا نطلعوا بحالنا. ما نطولش عليكم الفيديو، غنخليكم دابا ومن بعد غادي نبارطاجي معكم الفطور، ومن بعد عاوتاني غنبارطاجي معكم الخريجه اللي غادي نخرجوا ان شاء الله في هنايا في مراكش. راكم عارفين جامع الفنا اي بلاصة مشينا لها غنبارطاجي معكم، وما تنساوناش من partage، وما تنساوناش من داك like و commentaire زوين بحالكم. الى الملتقى وعطله سعيدة.